هكذا ظهرت لك في الكدس لأرى قوتك ومكداك لأن رحمتك أفضل من الحياة شفتايا تسبحانك لذلك أباركك في حياتي وبإسمك أرفع يدي فتشبع نفسي كما من شحمين ودسمين بشفاه الابتهاج نبارك اسمك يا رب كنت أسخرك على فراشي وفي أوقات الأسحار كنت أردل لك لأنك صرت لي عونا وبزل جناحيك أبتهج التحقت نفسي وراءك ويمينك عضى ضدني أما الذين طلبوا نفسي للهلاك فيدخلون إلى أسافر الأرض ويدفعون إلى يد السيف ويكونون أنصبط للسعادة أما الملك فيفرحوا بالله ويفتخروا كل من يحلف به لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسد أفواه المتكلمين بالنسبة لك وفي طريق الخطاط لم يقف وفي مجلس المستهزئين لم يجلس لكن في نموس الرب أفواه إرادته يلهج نهارا وليلا فيكونك الشجرة المغروسة على مجار المياه التي تعطي صمرها في حينه وورقها لا ينتسر وكل ما يصنعه ينجح فيه ليسوا كذلك المنافقون ليسوا كذلك لكنهم كالهباء الذي تزريه الريح عن وجل أرض فلهذا لا يقوم المنافقون في الدينونة ولا الخطاط في مجمع صدكين لأن الرب يعرف طريق الأبرار أما طريق المنافقين فتوبى أليلويا لماذا ارتقت الأمام وتفكرت الشعوب بالباطل قام ملوك الأرض وتأمر الرؤساء معا على الرب وعلى مسيحي قائلين لنقطع أغلى لهم والنطرح عنا نيرهما الساكن في السماوات يضحكوا بهم والرب يستهزئوا بهم حينئذ يكلمهم بغضبه وبركزه يرجفهم أنا أقمته ملكا على صيونا جبلي كدسه لأكرز بأمر الرب الرب قال لي أنت ابني وأنا ليوم ولدت سلني فأعطيك الأمم مراسك وسلطانك إلى أقطار الأرض لطرعاهم لطرعاهم بقديب من حديد ومثل آنية الفخار تصحقهم فالآن أيها الملوك فهموا تأدبوا يا جميع كضاة الأرض أعبدوا الرب بخشيتين هللوا له برعدتين إلزموا الأدب لأن لا يغضبوا الرب فتضلوا عن طريق الحق عندما يتكت غضبه بسرعة طوبى لجميع المتكلين عليه أذل يا رب يا رب لماذا كسر الذين يحزنونني كثيرون قاموا علي كثيرون يقلون لنفسي ليس له خلاص بإله أنت يا رب أنت هو نصري مجدي ورافعوا راسي بصوتي إلى الرب صرخت فاستجاب لي من جبلي كدسه أنا اتجعت ونمت ثم استيقظته لأن الرب ناصري فلا أخاف من ربوات الجموع المحتين بالقائمين علي كم يا رب خلصني يا إلهي لأنك ضربت كل من يعاديني باطلاً أسنان الخطى صحقتها للرب الخلاص وعلى شعبه بركته أهل إذا دعوت استجبت لي يا إله بري في الشدة فرقت عني طرأف علي يا رب واسمع صلاتي يا بني البشر حتى متى تسكنوا قلوبكم لماذا تحبون الباطل وتبتغون الكذيب أعلموا أن الرب قد جعل كدسه عجباً الرب يستجيبني إذ ما صرخت إليه اغضبوا ولا تخطئوا الذي تقلونه في قلوبكم إن دموا عليه في مضاجعكم اسبحوا سبيحة البر وتوكلوا على الرب كسيرون يكلون من يرين الخيران قد أضاء علينا نور وجمك يا رب أعطيت سروراً لقلبي أوفر من الذين قصرت حمطتهم وخمرهم وخمرهم وزايتهم فبالسلام أطجع أيضاً وأنام لأنك أنت وحدك يا رب أسكنتني على الرجال تقصيتني على الرجال لقلبي أوفر من الذين لقلبي أوفر من الذين لقلبي أوفر من الذين لقلبي أوفر من ذي إليك أصلي يا رب بالغدات تسمع صوتي بالغدات أقف أمامك وتراني لأنك إله لا تشاء الإسم ولا يساكنك من يصنع الشر ولا يسبت مخالف النموس أمام عينيك يا رب أبغط جميعا فاعل الإسم وتهلك كل الناطقين بالكذب رجل الدماء والغاش يرزله الرم أما أنا فبكسرتي رحمتك أدخل بيتك وأسجدك قدام هيك القدسك بمخافتك اهدني يا رب ببرك من أجل أعدائي سهل أمامي طريقاك لأن ليس في أفواهم صدك باطلون هو قلبهم حنجرتهم كبرون مفتوحون وبألسنتهم قد غشوا فدنهم يا الله وليسقطوا من جميع مؤمراتهم وككسرت نفاقهم أستاصلهم لأنهم قد أغضبوك يا رب وليفرحوا جميع المتكرين عليك إلى الأبن يصرون وتحل فيهم ويفتخر بك كل الذين يحبون اسمك لأنك أنت يا رب بارك تصديك كما بترسل مصرتي كالالتنا أغلبو يا رب لا تبكتني بغضبك ولا تؤدبني بسخطك ارحمني يا رب فإني ضعيف اشفني يا رب فإن عظامي قد اضطربت ونفسي قد انزعجت جدا وأنت يا رب فإلى متابت عد ونجي نفسي وأحيني من أجل رحمتك لأنه ليس في الموت من يذكره ولا في الجحيم من يعترف لك تعبت في تنودي أعوم كل ليلة سريري ودب دموعي أبله فراشي تعبرات من الغضب عيناي شاخته من سائر أعدائي ابعدوا عني ابعدوا عني يا جميع فاعلي يا الاسم لأن الرب قد سمع صوت بكائي الرب سمع الرب سمع تضرعي الرب لصلاتي قبل فليخزى وليطرب جدا وليطرب جدا جميع أعدائي وليرتدوا إلى ورائهم بالخزية سريعا جدا يا الرب أيها الرب ربنا ما أعجب اسمك في الأرض كلها لأنه قد ارتفع عزم جلالك فوق السماوات من أفواه الأطفال والردعان هيأت سبحان من أجل أعدائك لتسكتا عدوان ومنطقما لأني أرى السماوات أعمال يديك القمر والنجوم أنت أسستها من هو الإنسان حتى تذكره أو ابن الإنسان حتى تفتقده أنقصته قليلا عن الملائكة بالمجد والقرامة وقته وعلى أعمال يديك قمته كل شيء أغضعت تحت قدميه الغنماء والبقرة جميعا وأيضا بهايم الحطل وطيور السماء وأسماك البحر السالكة في البحار أيها الرب ربنا ما أعجب اسمك في الأرض كلها أهل لنويا قلسني يا رب فإن البار قد فنى وقد قلت الأمانة من بني البشر تكلموا كل واحد مع قريبه بالأباطنة شفاه غشة في قلوبهم وبقلوبهم تخاطبوا يستأصل الرب جميع شفاه الغشة واللسان الناطق بالعزائم الذين قالوا نعظم ألسنتنا شفاهنا معنا فمن هو رب علينا من أجل شقاء المسكين وتنهد البائسين الآن أقوم يقول الرب أصنع الخلاص عرانيتان كلام الرب كلام النقي فدتون محمد مجربة في الأرض قد صفيت سبعات أضعاف وأنت يا رب تنجينا وتعفزنا من هذا الجيل وإلى الظهر المنافقون حولنا يمشون مثل ارتفعك أكسرت أعمارة بني البشاة أه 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 حتى متى تصرف وجهك عني إلى متى أردد هذه الماشرات في نفسي وهذه الأوجاع في قلب النار كله إلى متى يرتفع عدوي علي انظر واستجب لي يا ربي وإلهي أنر عيني لألا أنا ما نوم الموتى لألا يقول عدوي إني قد قويت عليه الذين يحزنونني يتهللون إنا أنا زللت أما أنا فعلى رحمتك توكلت يبتهجوا قلبي بخلاصك أسبح الرب المحسن إلي وأرتدوا لإسم الرب العالي أسبح الرب من يسكن في مسكنك ومن يحل في جبلي قدسك أسالك بلعب في الطريق والفاعل البر المتكنم بالحق في قلبه الذي لا يغش بلسانه ولا يصنعه بقريبه سوءا ولا يقبله عارا على جرانه فعلى الشر مرزول أمامه ويمجد الذين يتقون الرب الذي يحلف لقريبه ولا يغضر به ولا يعطي فضته بالربا ولا يقبله الرشوة على الأبرياء الذي يصنع هذا لا يتزعزع إلى الأبا أغضره يا رب ألفظني يا رب فإني عليك توكلت قلت للرب أنت ربي ولا تحتاج إلى صلاحي أظهر عجائبه لكدسي الذين في أرضه وصنع فيهم كل مشيئاته قصرت أمراضهم الذين أسرعوا وراء آخر لا أجمع مجامع من الدماء ولا أذكر أسماءهم بشفتي يا رب هو نصيب مراسي وكأسي أنت الذي ترد إلي مراسي حبال المساحة وقعت لي في أرض خصبة وإن مراسي لسابت لي أبارك الرب الذي أفهمني وأيضا إلى الليل تنزرني كل يتايا تقدمت فرأيت الرب أمامي في كل عين لأنه عن يميني لكي لا أتزعزع من أجل هذا فرح قلبي وتهلل لساني وأيضا جسدي يسكن على الرجاء لأنك لا تترك نفسي في الجحيم ولا تدع قدوسك يرى فسادا قد عرفتني سبل الحياة تملأني فرحا مع وجهك البهجة في يمينك إلى الإنكداء الليل السموات تحدثوا بمجد الله والفلك يخبروا بعمل يديه يوم إلى يوم يبد قولا وليل إلى ليل يظهر علمان لا قول ولا كلام لا تسمع أصواتهم في كل الأرض خرج منطقهم وإلى أقصص مسكونتي بلغات أقوالهم جعل في الشمس مظلته وهي مثل العريس الخارج من خدره يتهلله مثل الجبار الذي يسرع في طريقه من أقصى السماء خروجها ومنتهاها إلى أقصى السماء ولا شيء يختفي من حرارتها نموس الرب بلا عيبين يرد النفوس شهادة الرب صادقة تعلم الأطفال فرائد الرب مستقيمة تفرح القلب وصية الرب مضيئة نير العينين عن بعد خشية الرب زكية دائمة إلى أبدي الأباد أحكام الرب أحكام حق وعادلة معان شهوة قلب مختارة أفضل من الزهبي والحبار الكثير السمن وأحلى من العسل والشان عبدك يحفظها وفي حفزها سواب عظيم الهفوات من يشعر بها من الخطايا المستترا يا رب تنهرني ومن الغرباء أحفظ عبدك حتى لا يتسلطوا علي فحينئذ أكون بالعيب وأتنقى من خطية عزيمة وتكون جميع أكوال فمي وفكر قلبي مردية أمامك في كل حين يا رب أنت معيني ومخلصي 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 ولا تشمتوا بأعدائي لأن جميع الذين ينتظرونك لا يغزونك ليغزى الذين يصنعون الإسم باطلاً اظهرني يا رب تركك وعلمني سبولك اهدني إلى عدلك وعلمني لأنك أنت هو الله مخلصي وإياك انتظرت النهار كله اذكر يا رب رأفاتك ومراحمك لأنها سابدة منذ الأزل قطى يا شبابي وجهلاتي لا تذكر كرحمتك اذكرني أنت من أجل صلاحك يا رب الرب صالح ومستقيم لذلك يرشد الذين يخطؤون في الطريق يهدي الودعاء في الحكم يعلم الودعاء طرقه جميع طرق الرب رحمة وحق لحافظي عهده وشهداته من أجل اسمك يا رب اغفر لي خطيتي لأنها كثيرة من هو الإنسان الخائف الراب يرشده في الطريق التي ارتضاها نفسه في الخيرات تسبن وأسله يا رسول الأرض الرب عزال خائفي وإسم الرب لأطقيائه ولهم يعلن عهده عينايا تنظراني إلى الرب في كل حين لأنه يكتذب من الفخ رجلي انظر إلي وارحمني لأن ابن وحيد وفقير أنا أحزان وقلبي قد قصرات أخرجني من شلائدي انظر إلى زل وتعبي واغفر لي جميع خطاياي انظر إلى أعدائي فإنهم قد قصروا وأبغضوني ظلمان احفظ نفسي ونجني لا أغزى لأني عليك توكلت اللذين لشرا فيهم والمستكمون لسقوبي لأني انتظرتك يا رب يا الله انكذ اسرائيل من جميع شدائده هذي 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 الرب نوري وخلاصي ممن أخاف الرب حسن حياتي ممن أجزع عندما يقترب الأشرار مني ليأكلوا لحمي مضايقي وأعدائي عصروا وسقطوا إن يحاربني جيشون فلن يخاف قلبي وإن قام علي كتال ففي هذا أنا أطمئن واحدة سألت من الرب وإياها ألتمسوا أن أسكن في بيت الرب كل أيام حياتي لكي أنظر نعيم الرب وأتفرص في هيكله المقدس لأنه أخفاني في خيمته في يوم شدتي سطرني سطرني بستري مظلته وعلى صخرة رفعني والآن هوزا قد رفع رأسي على أعدائي طفت وزبعت في مظلتي زبيحة التهليلي أسبحه وأرتل للرام استمع يا رب صوتي الذي به دعوتك ارحمني واستجب لي فإنه لك قال قلبي طلبت وجهك ووجهك يا رب ألتمسوا لا تهجب وجهك عني ولا تنبسوا بغضبين عن عبدك كل معينا لا تغزني ولا ترفضني يا الله مخلصي فإن أبي وأمي قد تركاني وأما الرب فقبلني علمني علمني يا رب طريقك واهدني في سبيل مستقيم من أجلي أعدائي لا تسلمني إلى أيدي مضايكية لأنه قد قام علي شهود زور وكذبوا علي ظلمان وأنا أؤمن أني أعاين خيرات الرب في أرض الأحياء انتظر الرب تقوى وليتشدد قلبك وانتظر الرب آه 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 ق Doug يا الله يا الله إله إليك أبكر لأن نفسي أعتشا إليك يشتاك إليك جسدي في أرض مغفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء هكذا ظهرت لك في الكدس لأرى قوتك ومكداك لأن رحمتي أفضل من الحياة شفتي تسبحانك لذلك أباركك في حياتي وبإسمك أرفع يدي فتشبع نفسي كما من شحمين ودسمين بشفاه الابتهاء نبارك اسمك يا رب كنت أذكرك على فراشي وفي أوقات الأسحار كنت أردده لك لأنك سرط لي عونا وبزن جناحيك أبتهك إلتحقت نفسي وراءك ويمينك يا عبدالبني عبدالبني أما الذين طلبوا نفسي للهلاك فيدخلون فيدخلون إلى أسافل الأرض ويدفعون إلى يد السيف ويكونون أنصبة للسعالب أما الملك فيفرحوا بالله ويفتخروا كل من يحلفوا به لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسد أن لذي يطرى أفالله علينا ويباركنا وليظهر وكهو علينا ويرحمنا لتعرفوا في الأرض طريقا وفي جميع الأمم خلاصاك فلتعترف لك الشعوب يا الله فلتعترف لك الشعوب كلها لتفراح الأمام وتبتقيك لأن لأن تحكم في الشعوب بالاستقامة وتهدي الأمم في الأرض فلتعترف لك الشعوب يا الله فلتعترف لك الشعوب جميعا الأرض أعطت سمراتها فليباركنا الله إلهنا ليباركنا الله فالتخشاه جميعا أكتر الأرض الليلويا اللهم التفت إلى معونتي يا رب أسري وأعيني ليخزى وليخجل طالب نفسي وليرتدوا إلى خلف ويخجل الذين يبتغون لي الشر وليرجع بالخزي سريعا القائلون لي نعمان نعمان وليبتهج ويفرحوا بك جميعا الذين يلتمسونك وليكون في كل حينين محب خلاصة فليتعزم الرام وأما أنا فمسكين وفقير اللهم أعني أنت معيني ومخلصي يا رب فلا تبطئ الليلويا سبحوا الرب أيها الفتيان سبحوا اسم الرب ليكون اسم الرب مباركا من الآن وإلى الأبان من مشارك الشمس إلى مغاربها باركوا اسم الرب الرب عال على كل الأمم فوق السماوات مجده من مثل الرب إلهنا الساكن في الأعالي الناظر إلى المتوضعين في السماء وعلى الأرض المكيم المسكين من الطراب الرافع البائسة من المزبلة لكي يجلسه مع رؤساء شعبه الذين يكعد العاكرة ساكن في بيت أمي أولاد فريحة ألدويا يا رب اسمع صلاتي أنصيت إلى تلبطي بحقك الله استجب لي بعدلا ولا تدخل في المحاكمة مع عبدك فإنه لن يتزك قدامك كل حيون لأن العدو قد طهد نفسي نفسي وأزل نفسي في الأرض حياتي أجلسني في الظلمات مثل الموتى منزا الظهري اتغر في روحي اتربت في قلبي تذكرت تذكرت الأيام الأولى ولهكت في كل أعمالي وفي صناع يديك كنت أتأمل بسط إليك يديا صارت نفسي لك مثل أرض بلا ماء استجب لي يا رب عاجلا فقط فني تروحي لا تحجب وجهك عني فأشابه الهابطين في الجب فلا سمع في الغدوات رحمتي فإني عليك توكلت عرفني يا رب الطريقة التي أسلك فيها لأن إليك رفعت نفسي أنجزني من أعدائي يا رب فإني لجأت إليك علمني أن أصنع مشيئتان لأن ك أنت هو إلهي روحك القدوس فليهدني إلى الاستقامة من أجلي اسماك يا رب تحييني بحقك تخرج من الشدة نفسي وبرحمتك تستقصد أعدائي وتهلك جميع مضايك نفسي لني أنا هو عبدك أنا الأل Lind إلهي يستجيب لك الرب في يوم شدتك ينصرك اسمه إلهي عقوب يرسلك عونا من قدسه ومن سيون يعددك يذكر جميع زبائحك ويستسمنوا محركاتك يعطيك الرب حسب قلبك ويتمم كل مشهورتك نعترف لك يا رب بخلاصك وباسم إلهنا ننمو يكمل الرب كل سؤالا الآن علمت أن الرب قد خلص موسيقى موسيقى وإستجاب له من سماء كدسه بجبروت خلاص يمينه هؤلاء بمركبات وهؤلاء بخيلين ونحن باسم الرب إلهنا ننمو هم عصروا وسقطوا ونحن قمنا وانتصبنا يا رب خلص ملكاك واستجب لنا يومنا دعوك هؤلاء بمركبات حسب للبر من أجلي اسمه إن سلكت في وسط زلال الموت فلا أخاف شران لأنك أنت معي عصاك وعكازك هما يعزيانني هيا أتا قدامي ما إذا تجاه مضايكيا مسحت بالزيت رأسي وكأسك روتني بكوتين ورحمتك تدركني جميع أيام حياتي ومسكني في بيت الرب إلى مدى الأيام الليلويا للرب الأرض وملؤها المسكونة وجميع الساكنين فيها هو على البحار أسسا وعلى الأنهار هيأها من يصعد إلى جبل الرب أو من يكوما في موضع كدسه الطاهر اليديني أناك القلب الذي لم يحمل نفسه إلى الباطل ولم يحنفوا بالغشي هذا ينال بركة من الرم ورحمة من الله مخلصه هذا هو أجيل الذين يطلبون الرب ويبتغون وكي إلى يعكوب ارفعوا أيها الرؤسة أبوابكم وارتفعي أيتها الأبواب الداهرية ليدخل من هو هذا ملك من هو هذا ملك الرب العزيز قدير الرب القوي في الحروم ارفعوا أيها الرؤسة أبوابكم وارتفعي أيتها الأبواب الداهرية فيدخل مالك المال من هو هذا ملك المال رب القوات هذا هو ملك المال أحكمني يا رب فإني بدعتي سلكت وعلى الرب توكلت فلا أضعو اختبرني يا رب وجربني نق قلبي وقليتي لأن رحمتك أمام عيني وقد ارتضيت بحقك لم أجلس مع محفل باطل ومع مخالف النموس لم أدخل أبغدت مجمع الأشرار ومع المنافكين لم أجلس اغسل يدي بالنقاوة وأطوف بمسبحك يا رب لأسمع صوت تسبيحك وأنطق بجميع عجائبك يا رب أحببت جمال بيتك وموضعي مسكني مجدك فلا تهلك مع المنافكين نفسي ولا مع رجال الدمى حياتي الذين في أيديهم الإسمي ويمينهم امتال أطرشوة أما أنا فبدعتي سلكت وانكزني وارحمني لأن رجلي وقفت في الاستقامة في الجمعات وباركك يا رب أن لي رو يا الله قدموا للرب يا أبناء الله قدموا للرب أبناء الكباش قدموا للرب مجدان وكرامة قدموا للرب مجدا لإسمي أسجدوا للرب في داري كدسي صوت الرب على المياه إله المجد أرعاد الرب على المياه الكثيرة صوت الرب بقوة صوت الرب بجلال عظيم صوت الرب يحطم الأرض الرب يكسر أرز لبنان ويسحكها مثل عجلة لبنانا وسربون ومثل ابن الوحيد القرن صوت الرب يكتع له بالنار صوت الرب يزلزل القفر الرب يزلزل برية قادش صوت الرب يولد الأيائنا ويكشف الغبال وفي هيكله المقدس كل واحد ينطق بالماء الرب يسكن في الطفال الرب يجلس ملكان إلى الآبان الرب يعطي شعبه قوة الرب يبارك شعبه بسلام أني طويل أعزمك يا رب لأنك احتضنتني ولم تشبت بأعدائي أيها الرب إلهي صرخت إليك فشفيتني يا رب أصعدت من الجحيم نفسي وخلصتني من الهبطين في الجب رتلوا للرب يا جميع كدسي واعترفوا لذكر كدسه لأنه سخطا في غضبه وحياة في رضا العشايا حل البكاء وفي الصباح الصروري أنا كنت في نعيمي لا أتزاسع إلى الظهري يا رب بمصرة أعطيت جمال كوتان صرفت وجمك عني فصرت قلكان إليك يا رب أصرخ وإلى إلهي أتضره أيات منفعة من دمي إذا هبطوا إلى الجحيم هل يعترفونك الترام أو يغبروا بحقك سمع الرب فرحمني الرب صار لي عونا حولت نوحي إلى فرح لي مزقت مسحي ومنطقتني صرورا لكي تردد لك نفسي ولا يحزن قلبي أيها الرب إلهي إلى الأباد أعترف لا كان أيها الرب أبارك الرب في كل وقت وفي كل حين تسبحته في فمي بالرب تفتخر نفسي يسمع الودعاء فيفرحونا عزموا الرب معي لنرفعه اسمه جميعا طلبت إلى الرب فاستجاباني ومن جميع مخاوفي نجاني تقدموا إليه واستنيروا ووجوهكم لا تغزى هذا المسكين صرخا فاستمعه الرب ومن جميع دقاته خلصه يعسكر ملاك الرب حول كل خاء فيه وينجيهم زوقوا وانظروا ما أطيب الرب طوبة للإنسان المتكين عليه اتقوا الرب يا جميع كدسيه فإن الذين يتقونهم لا يعوزهم شيء الأغنياء افتقروا وجاعوا أما الذين يبتغون الرب فلا يعوزهم أي خير هلما أيها البنون استمعوا لي فأعلمكم مخافة الرب من هو الإنسان الذي يهوى الحياة ويحب أن يرى أياما صالحا سن لسانك عن الشر وشفتيك عن الندك بالغشي حد عن الشر وإصنع الخير أطلب السلامة واتبعها فإن عيني الرب على الصدكينة وأذني مصغيتان إلى تلباطهم وجه الرب ضد صانع الشر ليمحوا من الأرض ذكرهم السدكون صرخوا والرب استجاب لهم ومن جميع شدائدهم نجاهم قريب هو الرب من منصحك القلب ويخلص المتوضعين بالروح كثيرة هي أحزان الصدكينة ومن جميعها ينجيهم الرب يحفظ الرب جميع عظمهم وواحدة منها لا تنكسر يموت الخطاط بشرهم ومبغض الصدكون يندمون الرب ينقذ نفوس عبيده ولا ينتمى جميع المتكلين عليه في وترجمة نانسي قنقر ، ومع در الغل كما ت Gregory في القناة في القناة